محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور مواسمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وقسنا بكم تسليم على شيخنا والمسلم رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا بعلوم وعلوم آمين يا رب العالمين. عنه قال حدثني عبيد الله بن سعيد قال حدثني عبد الرحمن عن ابن معين قال حدثنا عمار بن زيد عن ابن قال عن ابراهيم اياكم المغيرة بن سعيد وابا عبد الرحيم فانهما كذابان.